عصير ليمون، زيت الزيتون، اخلط زين، ثوم ولبن وتشكيلة البهارات، رشة ملح، وتبل الدجاجة، اقصد نص دجاجة ساعتين. جذريا خلي بين الرز والبهارات الصحيحة، مي ورشة ملح، حرك يمنى يسرى، سلفن ورق زبدة، ثقب زين، وجيب الدجاجة بعدين خلي وياها ورق غار وفلفل اخضر، سلفن وللفرن عدل. هسه راح نجيب كاسة بيها بهارات، فوقها زبد حتى نحمر الدجاجة بعد ما جبنا الجذر من الفرن بعد ساعتين. هسه راح نخلي زعفران فوق التمن، بعدها راح نجيب الدجاجة نطليها بهذا الصوص وعدل للفرن لمدة نص ساعة. هسه اجى وقت التقديم، راح نجيب الرز ونجيب النص دجاجة ونخليها بهذا الصحن شوية، ندخنها بهذا الدخان. باعوا الحركة باعوا الفيكة هنا العناقة. هنا حبايبي شطن وخاشوق، هي اتكيت شوية رز طلعونا على صفحة أولي. يلا